مواجهتي ضد مصنفين ال top. طبعا انا جاي العب على ال top، واجهت هواي من اللاعبين المصنفين top ال conquest. تقييمي حاليا top اني 500. اول ما سمع صوت سيارة سحبت نفسي، قلت خل اسحب نفسي احسن ما اخسر ال fight. هنا صعدت فوق، قلت انتظرهم ما راح يبشون علي، لان من هنا انتظرت فد دقيقة، قلت دقيقتين. المهم اول ما بش علي بيكت عليه، شلت الاول. ظل طبعا اثنين منهم، squad كامل. ناي الثاني قلت خل ابيك، اول ما يمر من هناي راح اشيله. شفته شكو شفته، سويت له peek يسار، شلته قبل. ظل وقع knock، ظل واحد من عندهم. انتظرت الواحد يبش علي، لان قلت اذا بش عليه راح اخسر ال fight انا شيء، هذا الشيء اكيد، وانا داخل solo squad، اذا اخسر ال fight يعني ابلع سالب. فانا انتظرت يبش، ما بش علي. انتظرت شويه، ما بش علي. شنو قلت راح اسوي؟ قلت خل ابش افنش صاحبه واستفزه، اول ما استفزه راح يبش علي، هذا الشيء اكيد، شيء منتهي من عنده. قبل جيت على صاحبه، knock finish بدون تفاهم. لا انتظرت، هو هنا قبل بشني، هنا قبل سلمها تراب الرجال. جيت لوت، اخذت ال loot مالته وكملت. شوف جاني البوتات، راح اقتل.